تفضل، هاي الطلبيه. اشكرك. ايش قد سعرك؟ 19 ونص. هاي 20. تمام. اعطيني 500. okay، تفضل حبيبي. شايف هذا 500؟ ايه. الا اقول لك خلي يصير لك. تمام. بس ما تنطيها لحد، ها، لا تنطي له بالمطعم. لا، هو الي يعني قصدك؟ ايه. رحم الله والديك اخوي. تفضل. الله يسلمك. ايه، ايش راح تسوي بال 500؟ راح افتح بيها مشروع. والله؟ والله. دخلني وياك شريك. لا، انت تشتغل تشاغل. والله؟ ايش تشتري بيها بالله؟ اخوي، انت بيك شيء؟ اخوي، انا منطيك 500 بخشيش. ايه. بس اريد اسالك، انت ايش راح تسوي بيها؟ راح اشتري بيها لكزس وجكساره، الله يخليك. قلت والله. حبيبي، انت بيك، اخذ ال 500. لا لا، ما انا منطيك اياها، والله ما يرجع. والله ما اريد. لا والله. اقسم بالله دليت. لا لا، ما اذلك أنا. والله العظيم دليت. لا لا، هاك. والله العظيم ما اريد. هاك هاك، لا والله. ايه، ايش راح تسوي بيها؟ بس قل لي، ما اريدها والله. يا هاي اخي، والله بخشيش العظيم ما منطيك. اريدها، الله يخليك. والله بخشيش يا اخي منطيك والله إياها. مستعجل، اريد اروح. حبيبي، والله بس اريد اسالك بس، ايش راح تسوي بيها؟ شنو يعني ما ترى تقبل باكيت البخشيش؟ جاير، انا باكيت جاير مالتي ب 1000 وربع، هاي 500. 500 هاي. اي، يجي لك بيه لفه فلافل، ترى لا تستهين ايه. بيها. okay، راح اكل بيها، بس خلي اروح، الله يخليك. ايه.